بونجور تو الموند، جيسبر كو صالي بيان. كنتمنى كاملين تكونوا بخير. المهم ان شاء الله في هاد لا فيديو بيان في هاد لا سيونس غنحاول نهضر ليكم على كيفاش غتكتب البروجي ديالك، شنو هما الخطوات اللي غتتبع، كيفاش غتكتب داك البروجي دو فين ديوتيود ديالك. المهم غادي نبداو. اول حاجه غادي ديرها، المهم هذا هو البلان اللي كيخدموا عليه الغالبيه ديال لي بروف في الغالبيه ديال لي زونيفرسيتي اللي كاينين في المغرب. اول حاجه في البلان ديالي من بعد ما اختاريت السوجي اللي غتخدم عليه، السوجي ديال داك البروجي، كنتمنى تكونوا تختاروا داك السوجي المناسب اللي غتلقاو فيه بزاف ديال البحوث، غتبقاو تلقاو فيه بزاف ديال المصادر. المهم البلان هو كالتالي: كتبدا باول حاجه هي لاباج دو كارد. شنو هي لاباج دو كارد؟ لاباج دو كارد كتكون في الاول، هي داك الفوي الاولى اللي غدير فاش غتكون تكتب في الوورد. شنو غدير فيها؟ غدير فيها لو نون ديال لونيفرسيتي ديالك، لو نون ديالك، لو نون ديال لونكادرومون، و السوجي ديال الميموار ديالك. نقولهم لكم بالترتيب. اول حاجه ملي كتدخل الوورد حاول تقلب على الرمز ديال لونيفرسيتي ديالك، غتكتب لو نون ديال لونيفرسيتي، غتجي لتحت غتكتب فيليير سيونس ايكونوميك اي جيستيون، غتجي لتحت غتجي تكتب العنوان، مثلا ميموار سيغ كدا كدا كدا، داك العنوان ديال البروجي ديالك. غتجي لتحت غتكتب لونكادرومون دو بي اف او او بيان دو مون ميموار او بيان بروف اونكادرومون، غتكتب لو نون ديالو. غتجي هنا غتكتب السميه ديالك الا كنتي خدام نتا البروجي ديالك بوحدك ولا خدام انت ودوك الناس اللي معاك. المهم غدير لي كوليغ اللي خدامين معاك. دابا ولتحت ضروري غدير لاني يونيفرسيتير، مثلا اني يونيفرسيتير 2019 2020. من بعد الباج دو كارد كيجي ديديكاس. ديديكاس شنو فيه؟ ديديكاس هو واحد التشكر، ولا كتحاول مثلا يعني ديديكاس ميزامي. المهم راكم عارفين شنو هو الديديكاس. ديديكاس ميزامي ما فامي. المهم غتكتب واحد ديديكاس. من بعد ديديكاس كيجي الغوميرسيومون. الغوميرسيومون كتحاول تشكر كاع دوك الناس اللي عاونوك فاش كنتي كتقاد في البروجي دو فين ديتود ديالك. مثلا je veux remercier mon prof d'encadrement، غتكتب السمية ديالو. Après, je vous remercie, ou bien ensuite, je veux remercier l'établissement supérieur de l'université. غتحاول تكتب داكشي كامل كاع الناس اللي عاونوك. N'oubliez pas ma famille اللي عطاتك بزاف ديال الموتيفاسيون. المهم راك عارف انت كيفاش غتقاد واحد الغوميرسيومون ديالك. من بعد هاد التشكر اللي غتحاول تشكر فيه كاع الناس اللي عاونوك كيجي ليست دي زابريفياسيون. ليست دي زابريفياسيون هي دوك الاختصارات اللي كاينين عندك في داك البروجي ديالك. مثلا سيونس ايكونوميك اي جيستيون كنرمزو ليه ب اس او جي، هذا اختصار. صافي جميع الاختصارات اللي كاينين عندك غتحاول غتجمعهم وتحط قدامهم المعنى ديالهم. من بعد ليست دي زابريفياسيون كيجي واحد الغيزيمي. هاد الغيزيمي كاينين دي بروف اللي كيفرضوا، كاينين دي بروف اللي عادي ماشي ضروري. المهم غيزيمي غتحاول تعطيهم واحد النبذه على شنو غادي، علاش غادي تهضر في هاد البروجي ديالك، واحد الغيزيمي اللي هو قصير. من بعد الغيزيمي كيجي لو سومير. لو سومير هذا كاين دي بروف اللي كيديروا يعني داك البلون اللي غتخدم به. الشابيتر الاولاني مثلا introduction générale, chapitre partie 1, chapitre 1, section 1, section 2, chapitre 2, section 1, section 2, conclusion de la première partie كتجي كدوز partie 2. partie 2 فيه chapitre 1 chapitre 1 فيه 2 section، كذلك chapitre 2 2 section،
كتجي كونكليزيون دو لا دوزيام بارتي اي كونكليزيون جينيرال، هذا كيتسمى سومير. المهم من بعد السومير هذا اقليات اللي كيديروه كتجي احنا دابا بدينا في البروجي ديالنا ندير واحد لانتروديكسيون اللي هي جينيرال، واحد التقديم اللي هو عام على داك الموضوع. غتحاول داك التقديم غدير فيه واحد جينيراليتي على داك البروجي اللي دايرو عليه، وبيان على داك السوجي ديال داك البروجي اللي خدمت عليه. من بعد في الاخر ديال ديك لانتروديكسيون جينيرال كتحاول تقدم البارتي الاولى اللي غتبدا بها، البارتي الاولى دائما هي واحد البارتي اللي هي تيوريك، يعني ديال الهضره ماشي ديال البراتيك. البارتي الاولى غدير فيها شابيترو ان غتحاول دير فيه واحد الكونسيبسيون جينيرال، مثلا ديفينيسيون. المهم غدير واحد جينيراليتي على داكشي اللي داوي عليه. شابيتر ان غتحاول دير فيه دو سيكسيون، غدوز للشابيتر الثاني مثلا لي تيب وداكشي. المهم فتي جينيراليتي يعني الشابيتر الثاني. الشابيتر الثاني تا هو تحاول دير فيه دو سيكسيون. المهم هاد البلان هو كتالي. المهم من بعد الشابيتر دو كتجي الكونكليزيون دو لا بروميير بارتي. كونكليزيون دو لا بروميير بارتي يعني واحد الخاتمه بيان واحد التلخيص اللي هو قصير على بروميير بارتي. غدير عليه الكونكليزيون دو لا بروميير بارتي. كونكليزيون شنو كونكليزيون؟ تحاول تلخص كاع داكشي اللي هضرتي عليه في البارتي الاولى. غندوزو للبارتي الثانيه. البارتي الثانيه معروفه عليها بارتي تيوري، بارتي براتيك. البارتي الثانيه دائما كتكون بارتي براتيك، في الغالب كتكون فيها انيتيود سيغ ان ايشانتيون اللي بطبيعه الحال كتخدم بالسفنكس وبيان جوجل فورم. تاهي غدير فيه دو شابيتر، وكل شابيتر غدير فيه دو سيكسيون. بالنسبه للشابيتر الاول غتكتب فيه ايتيود دان ايشانتيون كدا داك ليشانتيون اللي داوي عليه ديك لونتربريز اللي مشيتي درتي عليه واحد الاحصاء ولا شي حاجه بحال هكا، درتي عليه واحد الدراسه، درتي عليه واحد ليتيود غتكتبها. غتحاول توصف بالنسبه للشابيتر الاولاني كيفاش درتي ديك ليتيود كدا. بالنسبه للشابيتر الثاني غتحاول تعطي واحد التحليل لديك ليتيود اللي درتي. مثلا ها لقينا الشركه كدا مثلا عندها واحد البيرفورمانس اللي هما فورت، عندها غتحاول لي بوين فيبل لي بوين. ها الناس باش جاوبونا فاش درنا داك الكيسيونير، ها الناس باش جاوبونا، ها الناس اللي مثلا اللي رفضوها. كلشي داكشي كتحاول ديرو في الشابيتر الثاني. بالنسبه لهاد البارتي الثاني راه غادي تقريبا جميع لي بروف كي دراسه على ان كيسيونير في الغالب. الشابيتر المهم بعدا اون بارتي براتيك يعني براتيك. ندوزو للشابيتر الثاني. الشابيتر الثاني راه كيما قلت لكم كدير واحد التحليل لي ريزولطا ديال ديك ليشيت اللي درتي كديرها في الشابيتر الثاني. المهم غتحاول تقسمو تا هو لدو سيكسيون، في حال لقيتي كيفاش ما لقيتيش راه عادي غتحط سيكسيون واحده. من بعد ما كنساليو الشابيتر الثاني غندوزو للكونكليزيون دي دوزيام بارتي، يعني نحاولو ندير واحد التلخيص لديك دوزيام بارتي تيوريك براتيك. من بعد الكونكليزيون دو لا دوزيام بارتي كتجي الكونكليزيون جينيرال، واحد الكونكليزيون اللي هي جينيرال لهادشي كامل. وما نساوش من بعد هادشي شنو كتجي البيبليوغرافي، قائمة المصادر. من جبتي داكشي مثلا مشيتي لجوجل وبغيت ننصحكم ماشي تخليتها الاخر حتى تبقى تقلب على المصادر. اي حاجه جبتيها من جوجل وحطيتيها في الوورد صافي عقل على داك المصدر ديالك كتبو في ورقه، ماشي تا الاخر عاد غتبدا تقلب وتبدا مديرونجي وتقدر شي حاجه تلقاها شي حاجه ما تلقاهاش. وان شاء الله راه غنحاول ندير واحد الفيديو على حساب كيفاش تخدم في الوورد بالنسبه للناس اللي ما عارفينش كيفاش يخدموا. وتقريبا هكذا غتكون كملات لا سيونس ديالنا. كنتمنى يعجبكم الفيديو
وهذا الشيء غير بالنسبه لكيفاش تكتب وبيان البلان كيفاش تقاد البروجي دو فين دو شيت ديالك. ان شاء الله في لا دوزيام سيونس الجاي ان شاء الله نحاول نهضر لكم على كيفاش تبريزونتي لو بروجي دو فين دو شيت ديالكم. وبسلام عليكم، ما تنساوش تابوناو وجيم وبارطاجيو مع صحابكم لكي تعم الفائدة. وشكرا لكم على المشاهدة. إلا مفهمش شي حاجة ولا موضحتش لي شي حاجة اهبط تحت الفيديو وحط شي تعليق